السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. أهلا بكم حبايبي في قناتي، قناة مطبخ زازا. يا ريت ما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من وصفاتي. تعالوا نشوف احنا عملنا اكل ايه النهارده كده وابدعنا في ايه كده. عملت ايه يا زاز؟ عملنا حاجات كتير. عملنا قلقاس وعملنا حمام وفراخ ورز وشوربة. تعالوا مع بعض كده نشوف مكوناتنا ايه ونشوف اللي احنا هنعمل الأكلة بتاعتنا بمكوناتها اللي احنا محتاجينها. أنا عندي فرخة بلدي، وعندي 3 جواز حمام. ليه انت عاملة فراخ بلدي يا زازا وعاملة حمام؟ لأن أنا عندي حد ما بيحبش الحمام، فاحنا هناكل وهو هما مش هياكلوا؟ لا طبعا. ده الحمام اللي بوريلكوا وانا مورقاه. يعني مورقاه يعني ايه يا زازا؟ يعني انا فاصله الجلد عن اللحم زي ما انتم شايفين كده دوت، عشان نعرف احشي رز الخلطه ايه جواه. تمام. عندي كبد وقوانص بتاعتهم اهيت، لسه بقى هنقطعها. تعالوا القلقاس بقى، عندي كزبره وعندي توم، ودوت البصل اللي احنا هنعمله مفروم، هنعمله للخلطه بتاعه الرز اللي هنحشيها. وعندي رز ابيض وعندي قلقاس وعندي طماطم مصفيه وتوابل زي ما انتوا فاهمين، فلفل اسمر وملح والسبع بهارات والقرفه. احنا زي ما احنا عارفين ان الحمام بيحب القرفه. ماشي. ماشي يا زازا. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. انا طبعا حطيت حله على النار تغلي عشان ايه الفرخه بتاعتي هنزل فيها بقى بالطماطمايه والبصلايه بتاعتي، عشان انا عايزه منها شوربه لان هي فرخه بلد انا عايزاها مسلوق. هنزل بقى فلفل اسمر والقرفه والسبع بهارات، طبعا ادي تقليبه لهم، وانزل بالفرخه بتاعتي اللي انا إيه وريتها لكم. ادي تقليبه بس للمكونات بتاعتي دي كانت بصراحه كانت عامله شويه شوربه تحفه. دي طبعا الفرخه بتاعتي اهي. اسيبها بقى تستوي بقى بالمكونات الحلوه بالتوابل بتاعتها الحلوه دي كده مع نفسها، على ما نشوف هنعمل ايه. هنعمل ايه يا زازا؟ طبعا لا طبعا هجيب الصينية بتاعتي واحط فيها شوية زيت وانزل بالبصل بتاعي زي ما احنا شايفين، وادي تشويحة للبصلية بتاعتي ديت. واكون انا محضرة الكبد والقوانص بتاعتي قطعتها كويس، وافضل اشوح كده وانزل بالكبد والقوانص اللي معايا علشان خاطر ايه, نسويها المكونات بتاعتنا ويا بعضها. دي الكبد والقوانص اهيت بعد ما انا قطعتها. هفضل تشويحة فيها وأوديها التوابل بتاعتها. التوابل ايه يا زازا؟ قرفة. الحمام بيحب القرفة، قرفة وملح وفلفل أسمر. وهديها كمان يعني نص معلقة صغيرة كركم كده، علشان تدي لون للخلطة الرز، يبقى لونه أصفر كناري كده شكله حلو. ماشي. ماشي يا زازا. هدي تقليب بقى للمكونات بتاعتي ديت، واكون انا غاسلة الرز بتاعي وبجهزه علشان خاطر ان انا اكمل تشويحه وهي الخلطة بتاعتي اللي انا عاملاها ده، وهي الكبد والقوانص والبصل. ما تسرحيش وحط لايك. طبعا انا غسلت الرز بتاعي، هجيبه بقى علشان خاطر اللي انا احطه على المكونات دي زي ما انتم شايفين اهوت. انا بنزل بالرز بتاعي الكمية اللي انا عاملاها. انا عملت شوية على قد اللي انا احشي الحمام، ويعني طبق مش كبير كده اللي فاض، علشان خاطر في عندي بنتي بتحبه اللي هي تاكل الخلطة بتاعة الرز ده. ماشي. ماشي. هدي تشويحة كده. انا بقى هديها يعني كوباية مية او اقل من كوباية مية، علشان اللي احنا نسويه نص سوا، علشان لما اجي نحشيه يبقى يستوي معانا. تعالوا نعمل في تسبيكة القلقاس. انا طبعا عندي الحلة حطيت فيها الزيت، نزلت بالتومة بتاعتي فرمتها، اديها تشويحة تومة، وانزل بالكزبرة طبعا زي ما احنا شايفين. هنفضل نشوح. فاجيب مكعب مرق زي ما احنا شايفين مع بعض لحد ما التومة بتاعتي بالكزبرة بتاعتي يعني إيه، تعمل شوية، تحمص شوية. وبعد كده هنزل بالطماطم، هفضل اقلب كده لحد ما ما احسها خلاص بقى التومة بتاعتي بقت استوت بقى مع الكزبرة. هنزل بالطماطم، هحط بقى توابل فلفل اسمر وملح وقرفة وسن 7 بهارات،
اللهم صل على النبي، ومعلقة صلصة، وحطيت كمان معلقة سكر صغيرة. ماشي ماشي. تعالوا بقى للخلطة بقى، كانت الصوص بتاعة الحمام، بتاعة الخلطة بتاعة الرز اللي احنا هنحشيها الحمام. طبعا تعالوا ما نحشي مع بعض. انا هحشي قلبه، وبعد كده هحشي بين الجلد واللحم. ماشي. عشان ايه اللي بخلي الحمامة مقلبظة كده وحلوة؟ ليه؟ لان بنحشيها بين الجلد واللحم، بنفصل بندوب بورقه. ماشي ماشي يا زازا. ما تسرحيش، وحط لايك وصلي معايا على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه افضل الصلاة واتم التسليم. طب عايزة اقفلها وما عنديش اللي هي الخلة، بجيب بصلاية وقطعها ترنشات تخينة واقفل بيها المكان اللي تحت ده. ايوه، اللي هو ايه، من عند بطنه من تحت ده، بقفل بها الحمام. طبعا اللي حاطه ميه تغلي على النار، انزل بقى فيها ببصلايه وطماطمايه والتوابل بتاعتي، وانزل بايه، بالحمام بتاعي. في المرحله ديت انا كنت رحت اجيب اشيل الفرخه لانها كانت استوت. دي طبعا زي ما انتم شايفين اهوت، بتاع البصلايه بالملح بالتوابل. هنزل بالحمام، ما تيجي تصطي الحمام اسقطيه، خلي بطنه تكون فوق، ما تبقاش بطنه تكون تحت. ليه يا زازا؟ علشان الرز اللي فيه ما يفرطش. لكن لما انت تنزليه كده ظهره لتحت، الحمامة هتلم نفسها ومش هينزل منها الرز خالص. ماشي ماشي يا زازا، كده تمام. سيب الحمام بتاعي يستوى، وتعال نشوف القلقاس بتاعي. طبعا هنزل بقى بالشوربة بتاعتي بتاعت الفرخة اللي انا عاملاها. ايوه، انزل بالشوربه، وهنزل بجيب القلقاس بتاعي، احط كميه القلقاس بتاعي اللي انا ايه عايزه اسويه. تمام تمام. ايه, ايه رايكم بس كده الجمال ده يا زوزة والله. بتاع دي تقليبه بقى للقلقاس. تعالوا نعمل الرز. طبعا نسخن الزيت بيسخن، بحط فيه الرز بتاعه بالمية بتاعته بحاجته بملح، كلنا بنعرف نطبخ رز يعني. واظبط مقدار المية بتاعته، وبعد كده ايه اسيبه يستوي مع نفسه، على ما ايه اشوف اكون بعمل حاجتي التانية. تمام. دي طبعا شوية الرز اللي بالخلطة اللي فاضلين بتاع حشي الحمام، انا عايزة اسويهم لان عايزاهم. طبعا اهوت مش بملاها مية للاخر، لا، لان انا مسوياه نص سوا. دي طبعا بعد ما تشرب ميته، ودي ما تشرب ميته، اهدي عليهم النار يعني ايه شوية، عشان يبقى كلهم ايه مستويين زي بعض. الرز بتاعنا دي، تعال نشوف الحمام بتاعي بقى كده استوى ولا ايه. يا جمالك يا جمالك يا زازا. لا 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 لا، بصراحة الحمام بيتكلم عن نفسه. الحمام بتاعي دوت كان خلاص استوى الحمد لله. هقدر هشيل طبعا الحمام بتاعنا من قلب الشوربة، ونشوف الجمال بتاعه والحركات والتكات. يا جمالك يا زازا، الحمام طلع لوحده كده بيغني وهو في الحلة لوحده. طبعا الحمام بتاعه بعد ما انا شيلته طبعا طلع جميل زي ما هو، ولا اتفجر ولا حاجة. هناخده بقى نحمر الحمام بتاعنا وهي الفرخة، ونغرف أكلنا. وتعالى نشوف بقى أكلتنا الجميلة دي. ايه الجمال ده، ايه الجمال ده. ادي الفراخ بتاعتي الجميلة، وادي القلقاس اللي انا عاملاه بالتقلية، وادي الرز الأبيض، وادي الشوربة والقلقاس الجميل بتاعنا اللي احنا بنحبه. وتعالى نشوف بقى الحمام بقى وجماله. ايه الجمال ده يا زازا، ما شاء الله. يا تكاتك يا حركاتك، حاجة فاخر من الآخر بجد. تسلم ايدك. هي دي كانت وصفتنا النهاردة حبايبي. أتمنى ما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من وصفاتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.